السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعواتي للجميع بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة. سهولة الرسم في الخطوات المنظمة. ونصيحتي للرسامين في هذا اليوم: ابدأ بوضع الظلال في مكانها، وبعد كده حط الألوان المبدئية في كل مساحة، ولكن ابدأ بالظلال أولا. الظلال العميقة جدا اللي هي يعني أكتر الألوان ظلا، لدرجة إن أنت ممكن تصل للأسمر. ضع الأماكن المظللة العميقة، وبعد ذلك انتقل إلى المساحات، املأها بألوانها المبدئية، وارجع على كل مساحة وضع فيها بعض الأضواء والظلال. وده اللي هنشوفه مع بعض في هذه الدقائق. ورحلة اليوم مع منظر كوبري بسيط وبيت في منطقة مليئة بالخضرة والأشجار. تعالوا نشوف كيفية تنظيم هذه المساحات ووضع هذه الدرجات اللونية المتقاربة. أول مرحلة وهي تحديد المساحات كما تشاهدون الآن معي. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. دعوتي لكم بالتوفيق والنجاح وسهولة العمل، فالسهولة والتيسير إنما هي من الله تبارك وتعالى. قال سبحانه: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى، كذب بالآخرة يعني، وبكلمة لا إله إلا الله، فسنيسره للعسرى والعياذ بالله. والله يا أصدقائي، هي دي الحقيقة، بل هي الحقيقة الوحيدة في هذا الوجود وهذه الحياة: الإيمان بالله تبارك وتعالى والاعتماد عليه والطمع فيما عنده، سواء في الدنيا وما ينتظرنا أيضا في الآخرة. لاحظوا معي الآن، وضعنا الأماكن المظللة العميقة كما نرى ونشاهد الآن، تركنا هذه المساحات تجف كي تقبل التأثيرات والضربات اللونية المقبلة إن شاء الله. وهنا أيضا في هذه الجزئية نضع العمق أيضا باللون الداكن، لون الظل، وكلما خرجنا ناحية النور قلت الإضاءة شيئا فشيئا. تابعوا معي ولاحظوا هذا الأمر. والمساحات الخضراء اللي في الأعلى دي ادينا مبدئيا ألوانها بشكل مبدئي، وهنرجع لها تاني. وهنا الأماكن المظللة في المياه أيضا، وفي الأسفل هتكون إضاءة أعلى شوية، زودنا الإضاءة كما نلاحظ. وكل هذه الألوان إنما هي ألوان مبدئية لنأتي عليها بعد ذلك بالتفاصيل والملامح بالإضاءة والتظليل. ولاحظوا معي أننا نضع الإضاءة في مكانها، يعني الآن نضع اللون المضيء، اللون الأبيض، ونضع التظليل في مكانه، ثم نقوم بالدمج فيحافظ المكان المظلل على لونه، ويحافظ المكان المضيء على لونه أيضا، حتى ولو راحت الفرشة من المظلل للمضيء أو من المضيء للمظلل، يظل كل منطقة محافظة على لونها اللي وضع فيها الأول. اللون الأول بيوضع في مكان بيحافظ عليه. إذن كل لون بيوضع في منطقة بيحافظ على هذه المنطقة بلونه، وما بيتغيرش أبدا، وما نعرفش نغيره إلا إذا جف. ننتظر. لو أنا عايز أغير المنطقة دي بلون تاني، بضطر أنتظر حتى تجف وبعد كده أضع لون آخر. ولكن طبعا وإحنا شغالين في اللوحة بنستفيد بالألوان وهي طرية، بحيث ندمجها دمج ناعم كما نشاهد. الدمج من الظل للإضاءة ومن الإضاءة للظل مباشر، بيديك التدريج اللوني الرائع اللي احنا شايفينه. الآن بنعمل إيه؟ طبعا الكوبري اللي أمامنا مقسم إلى مساحات، يعني الداير الكنار الخارجي ده اللي أنا شغال فيه حاليا، والكنار التاني اللي هو حوالين الفتحة، فتحة الكوبري،
كل مساحة واخدة يعني دايرة مغلقة زي ما احنا شايفين. وكما اتفقنا في الدروس اللي فاتت، بنضع جسور ظل بين المساحات وبعضها، وبننطلق من خلال هذه الجسور بنوزع الظل، فبيحدث التباين اللي شايفينه حاليا. وبنرجع المساحات البيضة دي هنملاها بلون برضو مناسب، ونبدأ نقسمها إلى مساحات أخرى اللي هو الطوب اللي هي مبنية منه، وبنبدأ ندي لكل مساحة ضوءها وظلها الخاص بيها. يعني الكوبري مساحات، كذا مساحة. لو تلاحظ مساحة الدايرة اللي حوالين الفتحة دي واحدة، والمساحة الدايرة اللي فوق دي 2، والمساحة اللي بينهم دي 3، والمسطح الخارجي خالص 4، وجي و ومساحة الممشى اللي على الكوبري من فوق دي مساحة برضو لوحدها. هنرجع للمساحات دي تاني ندي فيها بعض الأضواء، ولكن بعد ما نملأ المساحات الخضراء اللي فوق دي. ولكن واحنا بندي المساحات الخضراء دي راعينا الضوء والظل. شفت اللون اللي أنا بعمله ده ظل، واللون اللي جنبه مضيء، واللون البعيد ده مضيء. المساحة الفاضية التانية البعيدة دي مضيئة، هنديلها لون مضيء، وهنضيئها جدا جدا في المراحل القادمة، لدرجة ان انت هتشوفها هتحس ان هي فيها اضاءة بالفعل. دي مضيئة المساحة دي، وبنستغل الفرشاة وهي فيها اللون، بندمجه مع لون تاني، وبندي المساحات الخضراء ومساحات الأشجار بأخضر متنوع، تنوع خضري، لأن الأشجار وإضاءتها والأشجار وأنواعها لونها الأخضر بيختلف من شجرة والتانية. طبعا في أشجار بعيدة وأشجار قريبة، وأيضا درجات الأخضر بتختلف بالنسبة للبعد والقرب. هكذا. وبنبدأ في المساحات الفاضية اللي السماء باينة فيها نخلي أطراف الأشجار مضيئة شوية كما نرى الآن. وده لون تاني، لون خضري، فيه الأصفر وفيه الأحمر. كما قلنا نباتات مختلفة وتنوع خضري، بنملأ المساحات بشكل مبدئي. وهنرجع للأشجار دي تاني، نزود الأعماق بالظل، ونزود الأطراف بالضوء بضربات مناسبة للأشجار بعرض الفرشاة. تابعوا معايا ولاحظوا تشكيل خضري، والأماكن العميقة بنزودها ظل زي ما احنا شايفين، سيبناها فاضية كي تقبل لون الظل عندما نضعه. ودي طبعا ألوان مبدئية هنرجع عليها مرة أخرى، نضع فيها بعض التفاصيل والملامح. بنترك العناصر تجف، وبعد قليل نرجع لكل مساحة من هذه المساحات نضرب عليها بضربات الفرشاة، بضربات مناسبة، ضربات مناسبة للأشجار، ضربات مناسبة للنجيلة اللي تحت، ضربات مناسبة لكل عنصر. وده احنا بنلاحظ الكلام ده واحنا شغالين. تابعوا معي بعض الملامح والتفاصيل في الأشجار. طبعا مساحة خضراء وأشجار كثيفة والأغصان متنوعة بهذا الشكل. شفت الإضاءة دي؟ بدأنا نزود الإضاءة إزاي؟ إضاءة محدودة، ومكان الظل محدود لوحده. ممكن يكون الظل ده ظل شجرة، لأن إضاءة الشمس كأنها في فوقنا أو ورانا شوية، ولكن من ناحية الإيه؟ من ناحية الشمال. الشمس متعمدة، وممكن تكون ناحية الشمال شوية في كبد السماء، فعاملة الإضاءة اللي احنا شايفينها دي. ممكن المساحة الظلية دي تكون
في شجرة مثلا على الشمال عاملة الظل ده. وعامة الأضواء والظلال بتديك واقعية رائعة كما نشاهد. وتعالوا أقول لكم على سر من أسرار الجمال تكلمنا عليه كثيرا. تلاحظ إن أنا بدي جسور الظل الأعلى، يعني في الأماكن العميقة في خط التقاء الأشياء ببعضها بيكون ده أعلى ظل على الإطلاق، بنزوده زي ما احنا شايفين، واللي هو بين الأشياء وبعضها. والآن بنقسم المساحة اللي شغالين فيها الآن دي، بنقسمها لمساحات، مساحات الطوب اللي هي مبنية منه بهذا الشكل. وأيضا الجزئية دي المسطح ده بنقسمه أيضا امتداد للتقسيمة اللي وضعناها في البداية. وعايز شغلك يكون دقيق جدا ويكون فيه تباين كبير جدا، بتبدأ تضع أضواءك وظلالك في كل مساحة على حدة. كل مساحة هتدي لها ضوءها وظلها لوحدها، وده هيبان جدا. طبعا دي مساحات صغيرة فمش باين الكلام اللي أنا بقوله ده، ولكن في الطوب الكبير شوية والحجارة الكبيرة شوية اللي هي معمولة اللي هيتعمل منها مجسم الكوبري نفسه، الكلمتين دول هيبانوا معانا، وهنشوف الوضع ده وهنشوف ازاي بندي ضوء كل صخرة لوحدها. وايضا كل طوبة زي ما احنا شايفين بندي لها اضواءها لوحدها، ونزود الضوء جدا في المسطح اللي هو معرض للشمس مباشرة. كما قلنا أن السماء في وقت الظهيرة، أن الإضاءة والشمس في وقت الظهيرة بتكون في منتصف السماء، ولكن مائلة ناحية الشمال قليلا، لأن أضواء المنظر اللي معانا أضواء ساطعة وأضواء متأثرة. ما هو لازم تكون عارف مصدر الضوء، لأن بناء عليها تدي الظلال وهتدي الأضواء. المساحة دي قسمناها لطوب مبدئي بلون مبدئي بقى، أيضا بلون ظل مبدئي. قسمنا هذه المساحة لمساحات، وأيضا الجزئية الأخرى دي مساحات اللي هي الحجارة، يعني كل حجارة تعتبر دايرة مغلقة لوحدها، وكل مساحة وكل حجر من هذه الأحجار بياخد أضواء وظلال لوحده منفرد. المساحة دي كنا ناسيين نديلها اللون، ادينا اللون، لون المساحة بشكل عام، وهنقسمها أيضا إلى قوالب من الطوب أو الحجارة بنفس الطريقة أيضا. وطبعا الداير ده يعتبر فيه خطأ فني في الحقيقة. المفروض نظرتنا لمساحة الداير نفسه، نظرتنا ليه نظرة بعدية، المفروض يكون ضيق نسبيا، وتكون الفتحة ظاهرة من الجنب كده، ولكن يعني خطأ بسيط قد يكون مش ملحوظ. قسمنا الداير ده بالخطوط، أصبح مساحات كتيرة جدا. المساحة الواحدة حولناها لمساحات كتيرة جدا، وكل مساحة تاخد ضوءها لوحدها وظلها لوحدها حتى ولو كانت صغيرة. بنزود الظل في الأعماق كما قلنا، سر من أسرار الجمال. بنزود الظل في الأعماق قبل ما نضع الأضواء في الأطراف العليا، هكذا كل مساحة لوحدها. طبعا انت لو عندك صبر وهتشتغل بالراحة كده، في كل مساحة تضع ضوءها كما ينبغي، وظلها بيطلع الشغل في دقة ملفتة ومبهرة. هناك بعض اللوحات اللي بنهتم بيها وبنضع فيها تقنياتنا وأفكارنا وخبراتنا، ولكن بتغيب جدا. ممكن لوحة نشتغل فيها يعني أيام طويلة، ولكن احنا في الفيديوهات بتاعتنا السريعة دي فيديوهات سريعة بنحاول نتعلم من خلالها دروس الرسم
وتقنيات الرسم بشكل سريع. واحنا مع بعض طول ما احنا عايشين هنحاول نعرف بعض التقنيات ومعلومات الرسم، ونركز على كل معلومة في فيديو لوحدها. وطول ما احنا عايشين وبنلتقي بنتعلم ونتبادل الخبرات. أصدقائي الكرام، تابعوا معايا كيفية حشو الألوان بالنسبة للبيت. البيت ده نهايته رائعة، ووضع الضوء والظل فيه هيكون بشكل رائع، والتفاصيل والملامح. تابعوا. فالتعليم هنا من خلال النظر والمتابعة، واحنا بنتكلم وبنلقي الضوء على اللي بنعمله وبنرسمه. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم. أذكركم بوضع إعجاب للفيديو دعما لهذا الجهد، وكي ينتشر الخير على أيديكم. شكرا جزيلا للقلوب الطيبة الكريمة. البيت بنملأ مساحاته كما قلنا، بتحول الرسمة لمساحات كي تتحكم في الأضواء والظلال من خلال هذه المساحات. المساحات في مواجهة الضوء ادانا لها لون مبدئي مضيء، والمساحات اللي هي عكس الضوء خدت لون مظلل نسبيا بشكل مبدئي أيضا. وبنرجع على كل مساحة ونضع فيها تفاصيل وملامح. طيب، هل انتهينا من الكوبري ورسم الكوبري؟ طبعا لسه ما انتهيناش. هنرجع للكوبري اللي امامنا ده لكل مساحة فيه هنرجع لها مرة اخرى ان شاء الله، وده اللي هنشوفه مع بعض. هنعمل فيها ايه يعني؟ هنزود الاضاءة في الاطراف ونزود الظل شوية في الاعماق، فيحدث فيها تباين واظهار للملامح والتفاصيل بشكل اكبر. ولكن بنعطي بعض الملامح اولا في البيت. طبعا لو تلاحظ لما هاجي اشتغل على السقف ودي لمسات على السقف، الفرشاة مش هتأثر، مش هنعرف ندي ملامح. ليه؟ لأن الألوان ما زالت طرية لم تجف. فبنضطر نترك هذه المساحات ونذهب لغيرها حتى تجف، ثم بعد ذلك نضع عليها التفاصيل. وده اللي عملناه في الكوبري، وده اللي هنعمله مع البيت نفسه في أثناء هذه الرحلة وهذه الدقائق اللي احنا عايشينها مع بعض. مساحات الشبابيك بسرعة بشكل مبدئي بلون داكن، لون مظلل أو لون مناسب لهذه المساحات. شفت أنا بدي مساحات على السقف إزاي؟ شوف الضربات اللي على السقف، لاحظ معايا. هقول لك الآن ضربات الفرشاة على السقف. باخد من ظل الباب، بحدد حلق الباب والخربشة اللي بتكون في الجدران، عوامل التعرية. تلاحظ ان انا الفاصل بين السقف والجدران نفسها عملنا جسر ظل فيه التباين بين المساحات وبعضها. بدي بعض الأضواء على السقف. تلاحظ ان الألوان بتندمج. طبعا انا عايز ادمج الأضواء دي في الظلال، فرصة والألوان ما زالت طرية. بضع الأضواء وبدمجها فبتندمج في الحقيقة غصب عنك. حتى يعني لما تيجي تدي اليم المساحة اللي خدت اللون بتاعها، تلاقي الفرشة خلاص بتفقد الأبيض اللي فيها والإضاءة اللي فيها، لأنها ما زالت طرية. ولذلك لو حبينا نعمل
تفاصيل دقيقة وملامح دقيقة، لازم نترك المساحة تجف. يعني رجعت للسقف الآن بدأ يقبل معي. لو كنت ضربت هذه الضربات بعد ما اديت المساحة على طول ما كانتش هتبان، الألوان بتبلع بعضها. فدي الفكرة في إنك بتتنقل بين عناصر الطبيعة كي تجف المساحات وتقبل التأثيرات والتفاصيل. وتفاصيل يعني أضواء وظلال، يعني اللي أنا بعمله الآن. تلاحظ كل اللي بعمله إيه؟ بتلاقيني بأضيء وأضع الإضاءة باللون الفاتح في بعض الأماكن، وأضع الظل الغامق في بعض الأماكن، وهي دي قصة الملامح والتفاصيل. وبدأ البيت يظهر معنا بهذه الضربات. ونزود الإضاءة في الجزء اللي تحت ده، فهيبدو رائع لأنه في وش الشمس كما اتفقنا. وحتى الشبابيك اللي على الشمال دي تاخد الإضاءة هكذا، ثم ندمج الألوان بهذا الشكل. وتركنا جسر الظل الفاصل بين السقف والجدران مظلل، فحدث ذلك التباين الرائع. وكل عنصر بياخد درجاته من نفس اللون اللي هو المناسب ليه. جسر الظل بين البيت والأرض وجسر الظل مناسب، حدث تباين واضح كما نرى. وهنا شجرة، تنوع نباتي، وهنا ظل وعمق، زودنا الظل شوية ليحدث التباين بين الأشجار وبعضها. وكما وضعنا الظل هنضع الضوء، كما وضعنا الظل في الأماكن العميقة هنضع الضوء هكذا في الأطراف المستقبلة للإضاءة هكذا، فيحدث التباين بين الأغصان وبين الأشجار. والإضاءة في الجزئية اللي السما ظاهرة فيها بيكون الإضاءة أعلى شوية. كل غصن وكل شجرة فأصلها بيكون ظل، وبنطلع بالإضاءة تدريجيا. والأطراف اللي تحت واخدة الأطراف المضيئة. تابع ولاحظ كيف يحدث التباين بهذه الضربات. إضاءة وقبلها الظلال. انظر وشاهد وتابع ولاحظ. الأشجار القريبة ألوانها قوية، وحتى الإضاءة نضع إضاءة قوية جدا في الأشجار القريبة جدا هكذا، وأيضا بلون أخضر فيه البرتقالي شوية، تنوع في ألوان النباتات والأشجار. انظر كيف بدت هذه المساحة الخضراء، وهنا بعض المساحات الخضراء أيضا، بعض الكداوي النباتية القريبة. نزود الظل شوية في جسر الظل بين البيت والأخضر. والكداوي النباتية دي وضعنا ظل ونضع عليها الإضاءة هكذا، نباتات. وضربات الإضاءة في المكان المظلل بلون بارد،
أما ضربات الإضاءة في اللون المضيء هنشاهد الآن هيكون قوي جدا وإضاءة قوية جدا فيها الأصفر الفاتح الذي يعبر عن الإضاءة الشديدة. النباتات القريبة، وبعد كده أصفر فاتح خالص. شوف أصفر فاتح بنضع بيه الإضاءة إزاي، فاصل، جزء فاصل بين يعني في تباين واضح ودرجات مختلفة واضحة بين الأماكن المظللة والأماكن المضيئة. شفت وكأن الشمس طلعت إزاي لما وضعنا الإضاءة هنا، وأيضا في المساحة البعيدة هناك تاخد أيضا الإضاءة العالية باللون الأصفر الفاتح. ونرجع للكوبري. كل مساحة بنديلها ظلالها الخاصة بيها اهي. نقترب بالكاميرا ونشوف ظل، وضعنا ظل هنضع أضواء. الأضواء في ناحية الشمال ومن أعلى، كل صخرة لوحدها ضوء من ناحية الشمال ومن الأعلى. كان الظل بالعكس من تحت ومن ناحية اليمين، الآن ضوء من الشمال ومن الأعلى، ووزعنا الضوء. نضع الضوء الأول في مكانه هكذا، كل صخرة لوحدها كما تتابع وكما تلاحظ. نزود الإضاءة جدا في الأطراف اليمنى والظل في الشمال، وبيبدأ ندمج الضوء مع الظل والظل مع الضوء. حتى الجزئية دي شفت الضوء في الشمال، ظهرت الصخور ازاي من قريب، وبقيت الجزئية اللي فيها النباتات القريبة دي بنضع بالألوان تأسيس للأخضر بلون داكن وبلون فاتح. نبدأ ندي الأوراق، وطبعا الأوراق القريبة دي قريبة جدا ففيها تباين عالي وواضح، كل ورقة ظاهرة، بخلاف الضربات البعيدة ضربات بدون ملامح وتفاصيل لأنها بعيدة. أما القريب بيكون فيه وضوح في التفاصيل وتباين حتى في الأوراق ولو كانت صغيرة. تنتهي هذه اللحظات وهذه الرحلة باللمسات اللي احنا شايفينها الآن. يا رب يا رب نكون استفدنا واكتسبنا معلومة جديدة، كل يوم معلومة وكل يوم مفهوم من مفاهيم الرسم. معا نرتقي ومعا نعرف الجديد بإذن الله تعالى. وختاما أدعو الله تبارك وتعالى لكم جميعا بالتيسير والتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم لا تجعل عيشنا كدا وصب علينا الخير صبا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نذل أو نجهل أو يجهل علينا أو نقترف سوءا أو نجره إلى أحد من خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين. متعنا بأسماعنا وبصرنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، وهيئ لهذا العالم أمر رشد يعز فيه أهل الطاعة ويذل فيه أهل المعصية وأهل الظلم والبغي، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا أرحم الراحمين. وعلى أمل لقاء بكم منظر جديد وأجواء جديدة وملامح جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.